صباحك خير وسعادة. دايما بيكون جوانا حلم صغير، بنقول يا رب يكون لينا نصيب في حب حقيقي. الحب الحقيقي مش اللي في الأفلام ولا اللي بيكون في بداية أي علاقة. الحب الحقيقي اللي لما تشوفه تحس إنك وصلت لأفضل وأجمل نسخة من نفسك، هو اللي بيطمنك ويحسسك إنك دايما في أمان. مهما كان فيك عيوب، هو اللي بيفهم سكوتك قبل كلامك ويعرف يلملم روحك وقلبك لو الدنيا شتتتهم. شريك الحياة مش بس هو الشخص اللي بنكمل معاه، لكنه هو الشخص اللي بيعرف نقط ضعفك ويقويك، مش يستغلك. اللي يشوف خوفك وما يجرحكش، اللي يسمع وجعك وما ينسحبش. حد يعامل قلبك إنه أغلى حاجة في حياته، مش إنك شيء مضمون بالنسبة له. إنك تلاقي كتف تبقى عارف إن عمره ما هيوقعك، حد تحكي له كل حاجة من غير فلاتر ولا خوف. تلاقي روح حاسس معاها بالأمان، عارف إن في حد هيقف جنبك لو وقعت ويشجعك لما تقوم وتقف من جديد. بس علشان يحصل ده لازم تفهم اللغة اللي الطرف التاني بيفهم بيها الحب. لكل شخص لغة بيفهم بيها الحب، زي كلمات تقدير والتشجيع، أو إنك تديه من وقتك وأولوياتك، أو إنك تشاركه هدايا في مناسباته الخاصة بشكل مميز، أو إنك تكون دايما بتساعده وبترتبه من جوه ومن بره، إنك تحتويه. وعلشان توصل حبك لشخص خليك دايما صريح معاه، ما تقولش حاجة أنت مش حاسسها. في النهاية أحب أقولك حاجة قلبك ممكن يكون محتاج إنه يسمعها. يا صديقي، أنت شخص تستحق حب جميل وبسيط يشبه روحك، حب يردلك حقيقة إن الدنيا لسه بخير، حب يطمنك إلى أن تجد هذا الحب. كن حبا لنفسك، خليك سندك، احتضن روحك، قلبك، لأن أجمل حب هو اللي يبدأ من جواك. وبس كده، سلام.